ازيكم؟ انا هبه ودي قناتي. النهارده هنعمل مع بعض الكنافه الكدابه بالقشطه او الكنافه بالتوست والقشطه بطريقه سهله ولذيذه جدا وهتعجبكم قوي. ولما تعجبكم طريقتي اعملوا لايك وشير واشتراك في القناه بتاعتي ويلا نبدا. اولا احنا محتاجين لكيس توست او اشتري من المخبز ربع كيلو توست. وطبعًا ممكن تقولي إنها كده ما تبقاش اقتصادية، إحنا هنستفيد من التوست بحاجة هتشوفيها دلوقتي هتخلّي الطريقة بتاعتنا اقتصادية جدًا، جدًا. أولًا هنبدأ نعمل الشربات الأول لإن إحنا محتاجينه بارد. الشربات بتاعنا كوباية سكر وكوباية ونُص مَيّة على النار لحد السكر ما يدوب كويس في المَيّة ويغلي، هنضيف له عصير نُص ليمونة ونسيبه على النار 10 دقايق، بعد كده نضيف له باكو فانيليا ونطفي وننزّله. سيبيه بقى يبرد خالص لإن إحنا محتاجينه زي ما باقول لِك بارد خالص. بعد كده هنبدأ نعمل القشطة. القشطة بتاعتنا كوبايتين لبن حليب هندوب فيهم معلقتين نشا على البارد كده، وبعدين هنرفعهم على نار وسط واستمري في التقليب لحد القوام بتاع المهلبية ما يبقى بالشكل ده اللي هتشوفيه دلوقتي. هنضيف لها 3 مثلثات جبنة كريمي أو أي نوع جبنة تحبيه، وعلبة قشطة 170 جرام، وهنقلب كويس لحد ما يدوب، وبعدين ضفت معلقة سكر واحدة والفانيليا ونزلت القشطة. قوامها طالع حلو جدا وطعمها حلو قوي قوي. التوست بتاعنا هنقطعه بالطريقة دي، اللي هو اللي على الوش دي هنشيلها وبعدين هنقطع الجناب كده، وهي الجناب بقى دي اللي هنستخدمها في حاجة لذيذة جدا. هنجمعها كلها كده في صينية وهندخلها الفرن لحد ما تتحمص. هتتحمص بقى في 10 دقايق كده أو في ربع ساعة تقريبا، وتبقى باللون الذهبي الفاتح كده في محضرة الطعام بقى وطحانيها أو في المطحن بتاع الخلاط. هتطحنيها بقى ناعم خالص، هتديكي كمية بقسماط حلوة قوي قوي، تقريبا حوالي نص كيلو. لمّا تحسبي بقى البقسماط ده هتشتريه بكام، يبقى إحنا كده وفّرنا كويس أوي في تمن التوست. أخدت بقى التوست وقطّعته كده في محضرة الطعام، هتطحنيه ناعم جدًا، يعني هتخلّيه لحد ما يبقى حبيبات صغيّرة خالص أوي، أوي. هنطحن بقى الكمية كلّها الأول، وبعد كده هناخدها في بولة كده أو في صينية، وهنبدأ نضيف لها سمنة أو سمنة على زيت أو زبدة اللي يعجبِك. المهم هي 100 جرام، يعني تقريبًا نُص كوباية. أنا سيّحت الزبدة على نار هادية كده خالص أهي، حوالي ال100 جرام، وضفتها للتوست وقلّبتها بقى بالسباتولا كده، وبعدين عجنتها بإيدي. اعجنيها بقى بإيدِك كويس أوي، وبعدين هنجيب بقى الصينية اللي هنعمل فيها الكنافة. الصينية دي مقاس 26، حطيت فيها سمنة بس كتيرة شوية، يعني مش دهنة خفيفة كده بالفرشة زي ما إحنا متعودين، زوّديها بقى شوية. حطيت بقى نُص كمية التوست اللي عندي، قسمتها كده بالنُص، ونزّلت نُصّها الأولاني في الصينية من تحت، والنُص التاني بقى هنبقى نحطه فوق القشطة على الوش. أخدت النُص الأولاني كده تساويه كده بالسباتولا، وبعدين اضغطي عليه بقى بإيدِك واعملي حواف للصينية كده، بإيديكِ كده وساويها، ارتفاعها كده يكون حوالي نُص سنتي. دي مهمة جدًا لإن دي اللي هتمنع إن القشطة توصل لحروف الصينية وتتحروق مننا. ضغطت بقى عليها كده وعملت الحواف، وبعد كده حطيت كمية القشطة اللي عملناها كلنا كلها سوري. القشطة بتاعتنا طعمها حلو جدًا وسكرها معقول جدًا، أنا ما حطيتلهاش إلا معلقة سكر واحدة. طعمها حلو ولذيذ أوي. حطيتها بقى كلّها كده، وبعدين حطيت كمية التوست النُص الباقي بقى على الوش كده، تحطيه بالمعلقة توزّعيه بالمعلقة كويس كده، وتضغطي بالمعلقة بالراحة كده، عشان طبعًا الطبقة اللي تحتيها مش متماسكة اللي هي طبقة القشطة، فبالراحة خالص. حطيت بقى شوية سمنة على الوش ودخّلتها الفرن. أول ما الحروف تحمر بالشكل ده كده طلّعيها، وبعدين دخّليها تاني في الشواية 5 دقايق هتدّيكِ اللون الجميل ده. شايفة لونها حلو جدًا من غير أي إضافة ألوان صناعية. قلبتها أنا بقى بعد ما سقيتها الشربات من الناحية دي كده، قلبتها بس للأسف ما اتصورتش. قلبتها وبعدين سقيتها شربات من الناحية التانية، يعني هتسقيها من هنا 3 كبشات كده ومن الناحية التانية 3 كبشات برضه شربات، وبعدين زينتها بقى بالفستق بالطريقة دي، وتقطّعي بقى وتقدّميها بألف هنا. طبعًا الشربات بتاعنا بارد والكنافة كانت سخنة. طعمها حلو جدًا، لذيذة أوي، أوي، وفي نفس الوقت خفيفة وسُكّرها معقول. وهتعجبِك جدًا. ولو عجبتِك بقى اعملي لايك وشير واشتراك في القناة بتاعتي، وبألف هنا وباي باي.